شاء الله تبارك الله. يعني محمد مقدم وسيلة تعليمية في مادة العلوم. مستعد؟ مستعد. تفضل. أخذنا في الدرس السابق اللي قبل هذا الدرس دورة الخلية، وأخذنا دورة الخلية هي تجديد وتعويض وانقسام الخلايا، وأيضا أخذنا وهذه راح نتكلم اليوم عن انقسام الخلايا. لازم ناخذ تعريف الخلايا. الخلايا هي الوحدة الأساسية لبناء المخلوق الحي. الآن ندخل لدرسنا اليوم، الانقسام المتساوي والانقسام الموصل. سنبدأ بالانقسام المتساوي. يكون الانقسام المتساوي خلية أصلية في النواة عدد كروموسومات، ثم تتضاعف عدد الكروموسومات، ثم تتجمع كروموسومات في وسط الخلية، ثم يأتي خلب المجزل ويشد كل كروموسوم لوحده على قطبي الخلية، ثم ينتج عندنا خليتين جديدتين تحتوي كل خلية على نفس عدد كروموسومات الخلية الأصلية. جميل. ننتقل للانقسام الموصل. يا سلام. انتم معاه الآن شايفين؟ يا سلام. تبدأ كخلية أصلية. أول شيء يبدأ كايش يا شباب؟ كخلية أصلية. كايش؟ خلية. جميل. ثم تتضاعف الكروموسومات. يا سلام. تنتقل في أزواج، ثم تبتعد الكروموسومات مكونة الانقسام الأول، ثم تأتي وتصطف بزواج مجدد، ثم تبتعد الكروموسومات ينتج عنها خليتين، ثم نفس العملية تتكرر ينتج عنها 4 خلايا، هي هذه وهذه وهذه وهذه. يا سلام. جميل. الآن المقارنة بين الانقسام المتساوي والانقسام الموصل. يعني أنت راح تقارن بين الانقسام اللي هو المتساوي اللي هنا يا سلام. تمام. طيب يا سلام، والله أفكار جميلة ومميزة من محمد. مين يذكر لي كم في اختلاف بينهم؟ هاي شباب. ثلاثة هو عدد الكروموسومات. جميل. يساوي عدد الانقسام المتساوي، وهو المنصف، فيكون عدد 3. يا سلام. 23. يا سلام. جميل. الاختلاف الثاني وهو الاختلاف الثاني يا شباب يسأل. الاختلاف الثاني انه الانقسام المتساوي ينقسم مرة واحدة، اما الانقسام المنصف فينقسم مرتين. يا سلام. سلام. مرة مرتين. حلوين. اما الاختلاف الاخير فينتج عن الانقسام المتساوي 2 خليتين، وهنا ينتج 4. يا سلام. يا سلام. ولا ننسى انه يتشابهون، ان الانقسام المنصف والانقسام المتساوي كلاهم يبدا في نوى الخليه ويبدا في العدد الاصلي بالكروموسومات. يا سلام. عندي نشاط بشارككم معكم. يلا في نشاط، في عنده نشاط يبغى يشارككم إياه زميلكم. 8 كلهم ما شاء الله. مو 4 مطلوب
منهم اول شيء يسوون الخليه الاصليه، بعدها المضاعفات، بعدها تخلوها في وسط الخليه، بعدها اللي عنده هذا الشكل كان الخليه انفصلت، وبعدها الخليه المنفصله، خليتين جديدتين. اسوي هذا الحين. يلا كل واحد يلا مين من دول اللي يقدر يبدا؟ اول شيء الخليه الاصليه كروموسوم. بعد كيف ضاعفت الخليه؟ كيف يصير شكلها؟ يصير ضاعف. يا سلام حلو. الحين طيب الحين متاح في المنتصف على شكل متوازي. الحين بسوي لي الرسالة، وريني كيف راح يكون اشكالها بعد ما نشدها خيط النص. اشكالها كيف تصير بعد ما يشدها خيط النص؟ ايش صار لما شدها؟ كل واحدة لها خلطة. ايوه. بعدين وريني كيف صارت اشكالها. والله الشغل ما شاء الله عليه، جانب عملي والله عمل مميز ما شاء الله تبارك الله. يعني ولد فاهم ما شاء الله تبارك الله، يعني درس. يمكن هكذا نعتمد زيادة عشان نسوي الخلية الثانية اللي نرسمها. نحن في الفرق ينتج هنا خليتين. هنا الخلية الثانية اللي نرسمها. ما شاء الله. اول شيء خلينا ايش؟ خلينا انا واستاذ احمد حقيقه نحييك على هذا الابداع. اول شيء الابداع على فهم الدرس، والابداع على اللي هو الوسائل التعليميه الجميله هذه، والابداع في الشرح، والابداع في النشاط. ما شاء الله والله مميز، بالله حيو تحيه قويه. مبدع صراحه، مبدع ما شاء الله تبارك الله. يعطيك العافيه.